هداك اليوم اجى واحد وسأل عن عمه أنور، ولما شيرين شافته هون هي مدري شو صار لها، انصدمت. في عنا مشكلة كتير كبيرة. طلع اسمه غالب كراهان. احكي عم بسمع. البنت قدرت انها توصل لهوية السيد غالب. غالب بيك وصل هالظرف لإلك. اوعك، غالب يعرف بهالموضوع. امرأة. شو دريتي بالخبر؟ أي خبر؟ يومياً 6:45 المساء على MTV.